على التوالي بيروت ترنم على مدى 22 ليلة احتفالا بعيد الميلاد المجيد لتأكد للعالم أنه لبنان هو بلد سلام ومحبة واعتدال. هالحدث يلي رح يتم برعاية من بنك البحر المتوسط وبدعم من وزارة السياحة رح يشكل لغة إنسانية للتواصل والمحبة. هذه السنة ترنم بيروت أيضا وأيضا، إلا أنه النسخة الثامنة من هالمهرجان إلى وقع مختلف عن غيرها، فبيروت رح ترنم على وقع الأزمات المحلية والإقليمية، ولكننا نطمح أنه يبقى صدى الترانيم أقوى من ضجيج السياسة. بيروت ترنم هالسنة لتأكد للعالم أنه اللبنانية هن بجذورهم أهل سلام ومحبة واعتدال. سترنم بيروت على مدى 22 ليلة احتفالا بعيد الميلاد المجيد، لأنه الموسيقى والترانيم والإنشاد لغة إنسانية راقية وصلة تواصل ومحبة. مهرجان بيروت ترنم من 1 ل 23 كانون الأول 2015. اليوم عم نطلق مهرجان بيروت ترنم النسخة الثامنة سيزون 8 والبريس كونفرنس هي باليوت كلوب بحضور معالي الوزير ميشيل فرعون، الست بهية الحريري وبرتوفيق معتوق الديريكتور ارتستيك. واليوم رح نعلن عن البرنامج يلي اشتغلنا عليه مدة طويلة وبفتكر انه رح يعجب الجميع. مثل كل سنة رح نكون معكم من 1 كانون الأول من كنيسة كاتدرائية مارجريوس الموارني، وبنختم ب 24 كانون الأول كل ليلة الساعة 8. وكمان كل ليلة رح يكون كل المهرجان متاح للجميع. وكمان هيدا اللي رح اقدر ركز بواسطه التلفزيونات والميديا يسمحوا لنا انه نقدر نشكر كل الراعيين، وبالاخص بدنا نخصص شكر للراعي الاكبر ويلي من وقت اللي ابتدأنا ببيروت ترنم وهو دعمنا بنك البحر المتوسط، وكمان الجميع اللي هلا ما رح اقدر اذكرهم. وان شاء الله انه نضلنا قادرين نكون سوا بالرغم من كل الظروف، ضل بيروت ترنم وتضل كل الايام قدامنا فيها خير وبركه، وان شاء الله انه يكون هالبرنامج خير للبلد. بصراحة يعني هيدا خط بنك البحر المتوسط أخذوا على نفسه بناء لتوجيهات وتعليمات من أصحاب البنك على رأسهم رئيس دولة الرئيس علي الحريري، وتوجيهات وإشراف شخصي من رئيس مجلس الإدارة الأستاذ محمد الحريري، دعما لهالنوع من النشاطات اللي بصراحة هي اللي بتمثل وجه لبنان الحقيقي، وجه لبنان الحضاري. هالنوع من النشاطات أثبت السنة الماضية عن نجاحه، وكان حقيقة نشاط جامع لكل اللبنانيين ما في خلاف عليه أبدا. لهالسبب نحن معتبرين حالنا أنه هيدا واجب علينا كبنك أنه نكون مساهمين بإبراز هالوجه الحضاري للبنان، وخاصة أنه نحن مش بيختصر دعمنا لهالنوع من النشاطات فقط، يعني نحن اليوم موجودين على الساحة الثقافية، الساحة الرياضية، الساحة البيئية بالبلد، وهيدا الوجه الحقيقي اللي نحن بدنا إياه أنه يندعم من كل المؤسسات بصراحة. يعني بيروت ترنم مهرجان تأسس من سنوات، ووزارة السياحة دخلت يعني من سنة أو سنتين لتقدر تشجع أكثر، لأنه هو مهرجان بتوقيته مهم بمكانه مهم، وبركي اليوم بهالأيام نحن بحاجة له بالوسط التجاري أكثر من أي وقت مضى، لنقدر حقيقة
نرجع نتصالح مع نفسنا، نرجع نشفي كل اللي حصل طبعا مع حقوق للتعبير والديمقراطية والمحاسبة وحقوق المجتمع المدني، بس نفس الوقت العنف اللي حصل من هون ومن هون هاللي بتستاهل انه نقدر نغني ونجمع كمان اللبنانية بالمنطقة اللي كان بالاصل يعني تأسست لتقدر تجمع اللبنانية، وإذ اليوم ما في هالعدد الموجود والأسهم منه على المستوى الموجود. فيعني كل سنة اليوم أصبح موعد بعتقد بهم اللبنانية وبهمنا على الصعيد كمان الفني والحضاري والإبداع والمستوى العالمي حقيقة لكل لأنه الأحداث بهالمهرجان. هيدا اللقاء مع كل الاشياء اللي حولنا عم بيرجع يعكس كمان لقاء تنوع ولقاء ثقافي، تنوع بالموسيقى وتنوع كمان بشو بنحب بانواع الموسيقى، لان في عده انواع موسيقى وبذات الوقت اهميته لانه بيجمع كل اللبنانيه حول بعضهم بفتره الاعياد يلي كمان السنه مستقبل اعياد عيد الميلاد وعيد المولد، يعني في عده اعياد مسيحيه واسلاميه مع بعضهم بشكل انه نفرجي انه لبنان كمان برغم تنوعه هو واحد. المهم بهالدورة مثل ما قلت هي دورة تجمع موسيقيين عالميين وموسيقيين لبنانيين، هون نحكي عن التنوع، موسيقيين لبنانيين عالميين، موسيقيين لبنانيين لوكلز، وموسيقيين عالميين عزفوا بأهم مسارح العالم. هارتلاند بمركز بيروت للمعارض بيال، هالحدث يلي بيتضمن مجموعة واسعة من الأعمال الفنية حول لبنان الوطن والأرض، ويلي بيعكس التفاعل بين الفنانين وواقعهم وتجاربهم المختلفة من خلال الصور والرسومات والأفلام. استضاف مركز بيروت للمعارض بيروت إكزيبيشن سنتر معرض جماعي بتنسيق فني من جوانا أبو سليمان شوفاليه وبإدارة وتنظيم نادين زكور وبالتعاون مع شركة سوليدار، حيث ضم 17 فنان لبناني، وهالمعرض كان تحت عنوان أرض القلب أو هارتلاند. تضمن المعرض مجموعة واسعة من الأعمال الفنية حول لبنان الوطن والأرض يلي بيجمع بين الحب وخيبة الأمل والانصهار والرفض. Alors, il y a 17 artistes libanais, tous d'origine en tout cas libanaise. Et cette exposition est un vrai dialogue entre les différentes œuvres qui parlent d'un territoire émotionnel ou un territoire d'origine et comment il résonne dans le travail des artistes. Donc on est plutôt dans quelque chose du domaine de l'onirique, du rêve, parce que toutes les histoires racontées partent de faits réels, mais elles sont transformées comme dans un rêve. Donc, c'est des œuvres plutôt symboliques qui parlent de mythologie personnelle. Chacun raconte une histoire qui lui est propre. Et là, on a différentes histoires qui sont racontées et qui sont en dialogue les unes avec les autres. Et je pense, en tout cas, au-delà de mon désir qui a été largement comblé, beaucoup de Libanais qui sont venus voir l'exposition et qui ne sont pas nécessairement férus en art contemporain ont aimé parce que ça les touchait. Donc je pense qu'une réelle résonance se met en place entre les personnes qui ont vécu un exil ou qui ont vécu un déplacement ou qui ne sont pas nécessairement restés au Liban. Même ceux qui sont restés au Liban sont très fiers de cette exposition. Je tiens à dire que ce n'est que des artistes d'origine libanaise ou qui ont un lien avec le Liban. Et vraiment, je suis très fière du résultat de ce travail. موسم الصيف ودع محبينه بسهرة ولا أحلى بأميتيست لاونج بأوتيل فينيسيا، السهرة يلي جمعت كل محبي الأجواء الفنية على أمل اللقاء بالصيف المقبل.
خلال حفل رائع جمع عدد من محبي السهر والموسيقى والوجوه الحلوة، أقيم حفل لوداع الصيف بأميتيست لاونج فندق الفينيسيا، حيث المأكولات على أنواعها بالإضافة لكافة الكوكتيلز. It's the end of summer memories, correct? And we don't like to refer to it as a closing party, but more like an end of the summer and sharing the wonderful memories we had over the last few months here in Amethyst. And how about the winter? Tell me more about the places that we can come and just partying also at Phoenicia. Well, of course, we have wonderful other venues here in Phoenicia to come dine and wine and just be entertained. So you can also sit outside and just enjoy a good time here. Seu amor, mi hermosa, su beijo dá sabor, mi hermosa. Me diz seu amor, mi hermosa, su beijo dá calor, mi hermosa. Me diz seu amor, mi hermosa, su beijo dá sabor, mi hermosa. Me diz seu amor, mi hermosa, su beijo dá calor, mi hermosa. بريك صغير وبنرجع معكم لنتابع أجندة، ما تروحوا لبعيد.